السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي هي ابليكاسيون جوجل كلاس روم اللي نصيبوها. اول حاجه لازم يكون عندنا كونت جيميل. باش ندخلو الابليكاسيون نضغطو على هذا المربع الرمادي، كليكيو على الابليكاسيون اللي هي كلاس روم. هنا حيظهر لنا عند اول استعمال هكذا حتكون تبان لنا الابليكاسيون. باش نديرو كور، هاد الابليكاسيون واش فيها لافونتاج تاعها انه نجمو نكريو ان كور بور لي بروف ولا لي زيتيديون ينجمو يلتحقوا بان كور. هنا كريو ان كور من جهه البروفيسور، كليكيو على هاد لو بوطون بلس نديرو كريي ان كور. الوغ هنا راح نسيزيو لو نون تاع لو كور تاعنا. اكزامبل بروميير. هادوما لي شون سون فاكولتاتيف، دونك نجمو نسيزيوهم نجمو ما نسيزيوهمش. D'accord. Après, on va créer cette classe. راح يظهر لنا الكور هذا اللي رانا درناه الآن. بعدها راح نشوفوا هنايا كاين ان كود راح يطافيشا لو كوتي بروفيسور اللي هو مثلا هنا WZGWZBS. هاد لو كود اللي ننجمو هكذا نافيشيوه ou bien copier et envoyer aux étudiants. مثلا هنا باش نقدروا نمدوا لي زيتيديون واش لازم نديرو نكرييو هنا ان devoir ان كيستيونير ان دوكيومونطاسيون. الحاجه الاولى اللي لازم نمدوها لان ايتيديون هي لا دوكيومونطاسيون. دونك الا كنا حبينا نمدو مثلا المحاضره نتاعنا ولا التمارين ولا سلسله التمارين، رانا رايحين هنا نديرو لو تيتر تاعنا لا ديسكريبسيون، نديرو اجو لا بيس جوينت. لا بيس جوينت تاعنا هي قادره تكون من عند جوجل درايف، من عند ان لين ولا ان فيشي اللي يكون سور لي بي سي عندنا، ولا ان لين ولا ان فيديو من يوتيوب. داكوغ. واش نجمو تاني نديرو نكرييو ان devoir كيف لو devoir نجمو ناجوتيو معاه لو سوبور. اكزامبل هنا في لو devoir تاعنا نجمو ناجوتيو سلسله تاع التمارين اللي لازم يحلهم، ناجوتيو هنا السلسله تاعنا. نجمو هنا نحطو من جوجل درايف ولا دي ليان ولا ليميت تاع هاد لو devoir، ونجمو نديرو ان تيم اكزامبل. عندنا ثاني واش نقدروا نديرو، نجمو نعطولهم دي كيستيونير، وهذوما لي كيستيونير رايح يتعمر في جوجل فورمز. تما نجمو نخدمو في جوجل فورمز من بعد نشوفوه كيفاش نديرو ان فورمولير. نجمو نطرح لهم دي كيستيون اللي يكون كيستيون سامبل، وهنا رانا رايحين نحدو لو تيب تاع لا كيستيون تاعنا، سوا ريبونس كورت اللي حيسحق كلمه واحده ولا ان شوا ملتيبل، وحيكون لا نوت حتكون اوتوماتيك. هذه الجهه اللي يشوفها البروف. مثلا هنا عندنا موديل تحليل قواعد البيانات، نشوفو كامل واش كاين ليستوريك بين لونسينيون و لي زيتيديون. هاد لا بارتي اللي هي الفلو طرافو اي دوني، وشنو هما لي طرافو اللي مدهم لو بروف لي زيتيديون تاعو. دونك مثلا هذيك 4 اللي حلو لو devoir 29 مازال ما حلوش هاد لو devoir. اكزامبل هنا لي بيرسون اللي راهم انسكري عندي في لو بلاتفورم هنا تاع جوجل سكول، وهنا نوت هما لي نوت اشاك فوا يريبونديو على
دي كيستيونير راهم يكون عندهم دي نوت ابخي نقدروا نديرو لا سوم تاع لي نوت دي كيستيون يكونوا دي كيستيون سامبل ou bien هنا اعمال موجهة. فوالا اذا حبينا نلتحقوا بكور نديرو rejoindre un cours. هنا نديرو لو كود اللي ديجا كوبيناه نجيبو لو كود تاع لو كور نديرو rejoindre et voilà. l'étudiant ينجم يحط دي بوست مع l'enseignant c'est-à-dire ينجم يبارطاجي مع لا كلاس تاعو ينجم يدير دي بارطاج تاع دي دوكيمون مع l'enseignant مع لا كلاس elle-même دونك ينجم هنا يبارطاجي اون بلوس اذا كانوا كاينين دي دوفوار رايح يشوفهم كامل لي دوفوار اللي يكونوا ديجا اون كور. هنا لي بيرسون اللي لي enseignants اللي راهم في هذا لو كور باسكو نجمو يكون عندنا بليزيور enseignants في هذا لو كور. هاد لابليكاسيون اوسي تكزيستي في اندرويد. شكرا على المتابعة وان شاء الله تكونوا استفدتوا.